ليش نايم هنا؟ والله ما عندي احد. ما عندك احد؟ اي والله، صار لي 20 سنة. 20 سنة؟ اي، هنا الكاظمية الكل يعرفون. اهلك وين؟ ما لا ام ولا ابو. امك وابوك وين؟ متوفين. الله يرحمه. ويرحم والديك. اخوتك وين؟ والله اخوتي اخذ المرأة شرد بيه. وين شرد؟ طلع خارج العراق، هاي مال المهجرين. المهجرين؟ نعم. يعني كم اخ كم اخت انتم؟ احنا اثنين اخوات واخين. اثنين اخوات، يعني خواتك؟ خواتي بالشعلة، واحدة بمدينة الصدر. واحدة بمدينة الصدر؟ نعم. زين، يعني ما يتواصلون وياك؟ اروح لهم انا، بس اسمع حاجة ثقيل منهم، انا اشتغل على باب الله، عندي عربانة دفع. عندك عربانة؟ نعم. ايش قد عمرك هسه؟ 40. دراستك ما مكملها ولا عندك؟ ابد. ابد؟ ابد. ليش؟ وانا كنت دراسة قبل، ما دخلت دراسة والله. زين، امك وابوك قبل ما يموتوا ما وصوا بيك اخوتك؟ والله وصوا بي، كتبوا اخوي الكبير ولا شو اسمه شهادة الوفاة يسمونها. شو اسمه مال كاتب الشرع، وكالة عامة. قسم شرعي. اي، كاتب عليه هو والمحامي متوفى امه وابوي، قالوا هذا مخبل عقله مهجر. طبت للسيد القاضي، قلت له يا سيد القاضي انا قدامك وين مخبل؟ زين، قالوا مخبل، عندك تقرير شرعي بهذا الشيء؟ لا. يثبت؟ لا. لا، شلون وافق القاضي؟ بعد هم مرتبين الشغل. احنا مرتبين يعني بفلوس؟ نعم بفلوس. يعني القاضي طبق وين المحامي ويا اخوي. ويا المحامي ويا اخوه. نعم. ايش قد كان يعني ايش خلى لك ابوك من ورث؟ والله احنا عندنا كانت عندنا مزرعة بصفان، بيتين وسيارة. وشمرك؟ شمرك. زين، ما حاولت توصل له؟ ما خليت شيء، ما رحت اشتكيت اخر شيء، حتى رجعت على المراجع مالتنا. زين، هسه شلون تشوف نومتك هسه هنا؟ والله هناك ذله بذله. زين، من خلال يومياتك مثلا بالعربانه ما تقدر احسن ما نايم بالشارع، هسه ما تقدر مثلا تاجر؟ والله انا مو مال العربانه، بس هاي العربانه بس مال بطني. مال بطنك؟ اي والله، بس مال شغل، ما اقدر شغل. زين، مثلا تريد تفوت تغسل، تريد تفوت بالحسينية. بالحسينية تفوت؟ نعم. والله يقول حرامات ما عنده اخو. ما عندك اخو؟ ما عنده اخو احسن. ليش؟ ما عنده اخو، ما عنده اخو. ليش؟ يعني ليش انه تتمنى ما عندك اخو؟ والله ما عنده اخو احسن لك، ارحم لي. ارحم لك؟ ارحم لي. يعني كيف؟ ليش؟ انا هسه دا اسالك ليش ما عندك اخو؟ ليش تتمنى ما عندك اخو؟ ها؟ ما عنده اخو، ما اقول اخوي، اكل عدو. مو اخ عدو؟ يعني اخذ فلوسه، خجولك بالشارع. عندي بس الله والبيت. الله يكون بعونك. ان شاء الله الله يوفقك. والله افتحها بوجهك. الله يوفقك. ان شاء الله بركة الله واهل البيت يوفوا لك. الحمد لله والشكر. واخر رسالة لاخوتك والخواتك، اريد هيك ختامي لخواتك ولاخوتك. والله اختي تعرف حالتي. وهمين ما توقف. اروح يومهم بس اسمع حكي ثقيل منهم، من عيالها. تسمع حكي ثقيل؟ اي. من عيالها؟ اي. واختك اللي؟ اختي انا نفس الشيء. همين نفس الشيء؟ اي. والله يعطيهم مرة شهر هم اسمع رجل يقول كافي ما شلغام شلب بالبيت خليه يطلع. ويدرون بك هسه انت نايم هيك يدرون بي. يعني قايلين لهم على هاي حالتك؟ قلت لهم نايم بالشارع. ايه؟ وقالوا لك يعني روح هذا. اي، قالوا شو اسوي لك؟